السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ كي داير صحيحتكم؟ مزيانين؟ ايوا غبرت عليكم وسمحوا لي بزاف بزاف، والله الا كنت عيانه شويه. الحمد لله، الشكر لله. دابا اللهم لك الحمد ولك الشكر، الحمد لله صحتي ولات لاباس، اللهم لك الحمد ولك الشكر. كي دايرين؟ لاباس عليكم كاملين المشاهدين ديالي كاملين كاملين؟ نتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. ولكن ما عندنا ما نديرو، الصحة ما كتشاور. ولكن دابا اللهم لك الحمد، انتم وجهي كل يوريكم وجهي يوريكم كلشي، الحمد لله والشكر لله. ايوا نتمنى كلكم مشاهدين ديالي، الناس اللي سولوا فيا في الخاص، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، والله كنشكركم بزاف. سولتوا فيا، قلتوا لي مالك غبرتي هاد الغبره؟ الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. سول فيكم الخير والرحمه، ربي يخليكم، الله يعطيكم صحتكم كاملين. الصحة هي كلشي، شتي ملي تخطى الصحة حتى حاجة ما باقي كتسوى في هاد الدنيا، حتى شي حاجه. ايوا الحمد لله الشكر لله، اللهم لك الحمد. اللي جات من عند الله مرحبا، الله يجعلها مغفرة الذنوب. الحمد لله. المهم وجهي، قولوا لي واش وليت شوية ولا لا، حيت راكم شفتوا الفيديوهات القدام، راه كنت شنو نقول لكم حالتي والله. الحمد لله والشكر لله. ردوا عليا الخبر، كتبوا لي شي commentaire زوين وقولوا لي واش كيبان ليا ولا انتم اللي غتعرفوا، حيت شحال هذا ما شفتونيش. وردوا عليا الخبر وقولوا لي. ايوا الحمد لله. اليوم غنشارك معكم واحد القفطان اللي رائع رائع رائع، تبارك الله ما شاء الله. غنشاركو معكم وشوفوا الخدمة كيفاش دايره. غبرت غبرت غبرت، ولكن جبت لكم واحد القفطان اللي رائع، وغنبدا ان شاء الله نصور معكم فيديوهات زويونين ورائعين. نبداو بسم الله، توكلنا على الله، بسم الله. انتم البنات شوفوا هذا القفيطن هذا اللي مخدوم بالصاري، مخدوم بالصاري مصفر وبالبرونز. شوف الاضاءة، انتم البنات شوفوا هذا راه هذا الصدر، هانتوما شوفوا كيفاش جا. نتوما باش يجيكم اللون، نشوف اللون كيفاش غيبان. ها هو البرونز والخديمه، نتوما شوفوا الخديمه كيفاش دايرة، شوفوا طريقه الخدمة. الناس اللي كيقول لك الكمبيوتر ما كيديرش الاتقان، هانتوما شوفوا الاتقان ديال الكمبيوتر كيفاش داير. هذا خدمة ديال الكمبيوتر، شوفوا الخدمة كيفاش دايرة. هذا ثوب فيه اللوينات، ماشي صقلي بيض، فيه اللوينات مجموعين، فيه اللوينات. ومني غيتخيط ان شاء الله نشاركو معكم ان شاء الله، الا مولاتو جابتو ليا راه نشاركو معكم. هانتوما هذا الصدر، هادو الضوفات بجوج والهبطه الصدر. هانتوما الطريقة كيفاش غيجي، حاجة الا ما مخيطاش راه ما كتبانش، ولكن نتوما راه غتعرفوا كيفاش غيتحط. هو col V، انت غيجي على هاد الطريقة هادي، فهمتي واش يتقاد الا ما كانش مخيط. دابا هو باين، شوف كيف الطريقة كيفاش دايرة، راه هابط حتى لتحت. انا غنصورو لكم كامل. هانتوما الصدر كيفاش يجي، باقي غير ان شاء الله غيتخدم بعين وعقيدة، غير خفاف، حيت هو اصلا عامر بالطرز، يعني غيجي غير خفاف، عين وعقده غتجي غير خفيفة. هانتوما شوفوا الخدمة كيفاش كتبان، واللوينات كيفاش جاو رائعين. هاد جوج الصقليات جاو رائعين. هاد الرشمه هادي يعني ما كايناش كاع في السوق. هاد الرشمه من الاختصاص ديالي انا اللي صايبتها. وقولوا لي كي جاتكم الرشمه. نوري لكم كامل. هبطت لتحت. انا نهبطوا لكم ها الصدر، نوريكم دوفا بودوفا. هانتوما الصدر ديالو ما فيهش، ما عامرش، ماشي عامر، يعني جي واحد الطريقة زويونه. عاد هابط، هانتوما شوف كي داير، يعني فيه هاد القبيبه هادي وراه كبيرة ماشي صغيورين، ولكن الخدمة جات راقية والرشيمه جات محطوطة على حقها وطريقها. غير باش تعرفوا الكمبيوتر ماشي الكمبيوتر اللي كيخدم، يعني الرشمه والناس واللي كيحط الرشمه هو اللي كيحطها، واش متقونه واش سواقيه. هانتوما تبارك الله ما شاء الله. القفطان تبارك الله ها هو كي جا، هبط لتحت بالقبيبات بهاد الطريقة هادي. شي حاجة اللي زوينة مشغول يديكم تبارك الله ما شاء الله. صحة مولاتو، تدخل عليها بالصحة والسلامة ان شاء الله باش تمنات. نوريكم الطوبه الاخرى راه بحالها، نفس الطوبه نفس. القفطان كي غيجي راه قفطان هماوي وديال الحضور، يعني شي حاجة زوينة راه بلا مضمه ديالو بكلشي. هبطت لتحت هنا راه غدور السفيفه كاملة ان شاء الله. ملي غيتخدم نشوف مع السيدة ملي تصايبو نقول لها نصورو معكم كامل. دخل فيه اللون، جوج الالوان ديال الصقلي اللي جاو رائعين تبارك الله ما شاء الله. ندوزو وريتكم الطوفات، نوريكم الظهر. الظهر اللي جا على هذا الشكل هذا، الظهر جا على هذا الشكل هذا. نتمنى يكون تيبان، ها هو كيبان. ها نتوما الظهر ها انتم تبارك الله ما شاء الله. نفس الرشمه درتها في الظهر حتى هي. هاد الرشمه هادي خاصة بيا انا، يعني الظهر انتم جات دايرة على هذا الشكل هذا. هانتوما الظهر ديالها اللور ديال الخدمة منقي تبارك الله ما شاء الله. ال finition على حقه وطريقه. هذا الظهر. ندوز معكم الكميمات، الكميمات ديالو. هاد ملي كان غيدير شي حاجة يديرها زويونه، واخا تكون شوية زايدة في الثمن، ولكن حاجة زوينة ومتقونه ولا بشي حاجة ما دايراش. هادو الكميمات كم الاخر انا كنقرب لكم باش تشوفوا الخدمة مزيان. هانتوما الخدمة ها هي كتبان دابا. لكم هذا يجي على هذا الشكل هذا، ملي كتخيط الحاجة عاد كتبان. هانتوما الكمية تتجي هاد القبيبه فيه، واللي بغا يزيدو التنبات راه غيزيدو. ما عرفتش مولاتو واش غتزيد التنبات، عطا الله فين تزاد التنبات. هو من الاحسن انا جاني زعما كل واحد وذوقو، عامر تبارك الله ما شاء الله. شوفوا الخدمة كيفاش دايرة. هادو الكميمات. هذه المضمه. هذه المضمه باقا عاد تخدم ان شاء الله حتى هي. ها انتم المضمه عن قرب، نفس الخدمة اللي كاينه في القفطان هي اللي كاينه في المضمه. اللي بغى شي حاجة مرحبا بكم، انا طلعت لكم من رقم التليفون. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا مع الخدمة المتقونه عند ملكه ام سعد، مرحبا بكم. نوريكم الدوبات مرة اخرى. نقول لكم الاضاءة جات شوية، نشوف الاضاءة واش مقاده. نتوما غيجي على هذا الشكل هذا، نحضر شوية. هانتوما غيجي على هذا الشكل هكا، والعقاد غيجيو الوسط على هذا الشكل. هانتوما كيفاش غيجي، تبارك الله راه طويل. كي قلت لكم شي حاجة هماويه على حقها وطريقها. والمضمه غتجي هنا حتى هي مطروزه، يعني ان شاء الله ملي غير تخيطوا مولاتو ان شاء الله غادي نشاركوا معكم باذن الله، الا كان يعني جابتو ليا ما جابتوش هانتوما راه خاصينو غير عينو عقده دابا. هانتوما شوفوا الرشيمه كيفاش دايرة. نتمنى ان شاء الله يكون يعجبكم هذا القفطان، وغادي يعجبكم حيت شي حاجة زوينة، شي حاجة متقونه وزوينه من شغل يديكم صراحة متقونه. هانتوما شوفوا اللور ديالو، وراه تبارك الله راه مدخل الصقلي، ما نقولش لكم مدخل تبارك الله الصقلي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم حتى تكتبوا لي شي commentaire زوين وقولوا لي كيفاش جاكم القفطان، واش عجبكم، وغادي يعجبكم حيت شي حاجة زوينة، حيت الا كان شي حاجة زوينة ومتقونه راه كتعجب الصراحة. وهادشي اللي كاين البنات، ما تنساوش ليا like واشتراك في القناة وشي commentaire زوين بحالكم. ومع السلامة الى فيديو واحد اخر ان شاء الله. مع السلامة، سلامه.